اهلا وسهلا بقناة رورو Games. اليوم راح نلعب Baby in Yellow. شوف شو صار، عملوا تحديث، اشوف شو سووا. okay هم يلا. حلو، تعاي ان شاء الله. شو بدي فيك؟ thank you، skip، done، X. اوه صار في اشي جديد. طب ما انا شفت قطة across the shore، enter the up. ايش اعمل؟ بسم الله. اي apartments هاي؟ شو؟ okay. ايه اي black cat، follow the black cat. وينها؟ هو راحت هون؟ okay ممكن راحت هون. okay الواضح راحت هون. هيك. اهلا، hi black cat. تروحي هون؟ يجي معك؟ هالجزء الثاني ولا هاد نفسه؟ انا مسكينة. والله هاد جزء ثاني. wow. طيب يلا follow the black cat. okay بحس حامل هيك اخص كثير بطيء. طيب ال black اختفت، شو سو؟ With Lingo Kids, kids learn like this. A, B, C, D. A, B, C. From ABCs to brushing their teeth. Skip يا عمي. Sugar، أنا ما بدي أسوي كيك أو حليب أو اللي بتعملوا فيه، أنا بدي أشوف ال baby. أنا مش baby عشان أنزل هاللعبة. Thank you. وين ال X؟ هاي. حلو، سووا the black cat. Nice nice. أو صح ما كنت بعرف نعمل جزء ثاني. Nice والله. Wait okay. حلو. انا في هلا في منطقة ما بعرف شو اسوي فيها. Nice. Follow the black cat. Okay اطلع برا. So انا دخلت هون وال baby هون، ايش اسوي؟ اي black cat؟ وين ال black cat؟ في اشي هون. Pick up hammer، اعطيني اياه. هيك. A book. لازم اسوي الكتب. شو بدي فيك؟ Okay كان في كتاب انا اخذته. Okay هات. هون هون. Okay وكان في كتاب هون. Okay هاي غسالة. Okay طيب وهي في كتاب هون. اي oops oops oops. Okay طيب okay ها. شو هاد؟ ما بقدر اعمل ريموف، بس هاد. في book تاني. ايش هاد؟ في book تاني. هذا مش ال book تاعه. والله في واحد تاني. شو بدي فيه؟ حلاني في واحد تاني، بس وين؟ هون. شو حلو وين يكون؟ اشوف عرفني. بس هاد. ايش اعمل؟ ايش اسوي؟ وين ال book الثالث؟ في شي هون؟ طيب ايش اسوي هسا؟ ايش هون بعمل؟ ايش في؟ اكيد في اشي هون صح؟ اكيد. okay اكيد لازم اسوي اشي هون. ايش بده؟ ايه ها ايش هو؟ شو دوت؟ ايش اعمل؟ ايش اسوي؟ وين ال book الثالث؟ ها والله okay عجيب كثير. Locked. Okay. احطه وين؟ هون. Locked. Okay. Okay اجرب بس احط. حموت أو مش مشكلة، يلا بنموت. والله حلو. Okay اروح هون. طيب لا ما بخاطر. بسم الله. Okay وبس مبدئيا اشوفكم الفيديو الجاي. Bye.